Hi guys، hi جوهرتنا حلوين، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد واللي راح يكون vlog اول يوم عيد اضحى. كل عام وانتم بخير. اسفة على التأخير في التنزيل بس ماشي، ما في مشكلة، هاي رجعنا لكم فيديو جديد. المهم صورت لكم في يوم عرفة اللي هو ليلة العيد، فحطينا ماسكات واعتنينا ببشرتنا. So هون كنت بفرجيكم الاشياء اللي بنحطها، راح نحطها على وشنا. فهي هي الاشياء، في كريم وفي ماسكين ومرطب شفاه وهداك العطر. So هلا خلوكم لاخر الفيديو. guys، ملاحظة صغيرة قبل ما تكملوا المقطع. طبعا بعد هذا المقطع كان في مقاطع حكيناكم hi guys وهيك، بس انحذفوا ما بعرف وين، فإذا لقيتوا هيك في كلام متقطع وهيك لأنه ما لقيتهم ومساحة جوالي يعني full، فما قدرت أنزلهم. فبس guys ريحته بتجنن. Wow أشكالهم cute guys. لو بس لو فيكم تسحبون بتلمسوا بتشكلوا ما بعرف كيف ملمسهم كثير غريب، مو ملمس أي ماسك عادي. لا شوف هذا، يا لهوي شو هيدا؟ في كثير صابون، راح اغسل والله ما بعرف كيف. هيك شوفوا شكله كيف. يلا بسم الله بحطه، بسم الله. انتظري انا اصلا ماني عامله شيء. بارد، اخ يا قلبي. كيف انا شو اسمه؟ انا جبتي شوية اسئلة okay عادي. شو اغسل، اكمل اغسل ثيابي. Okay guys، هلا رجعنا لكم بعد ما شلنا الماسك من وجهنا. اول شيء حنبلش مع اختي، شو رايك في هذا الماسك؟ صار وجهي ناعم كتير وحلو، واعطيه 10 من 10. انا كمان نفس الشيء، حسيت انه رطب لي وجهي، وكمان صرت شوي افتح، يعني بظن انه ما يعطي. رح نفرك الكريم كله على وجهنا. هيك بكفي انه عارفين عجلنا وجهنا. فهلا اخر شيء رح نسويه معكم انه نرطب شفايفنا، اهم اشي بالعالم. فيلا، وهذا المرطب اللي بالعادة دائما نستخدمه. So yeah، انا تبعي احمر وتبع اختي اصفر. المهم so yeah، هلا خلصنا ال skin care تبعنا. ال skin care كان كتير بسيط يعني. صباح الخير، صباح أول يوم عيد أضحى. أول شي صورت لكم تكبيرات العيد لأنه هون كانت الساعة تقريبا ما بعرف كم، يعني نحن فوقنا الساعة 5 تقريبا. So yeah، وصورت لكم هيك مقطع بسيط من تكبيرات العيد. بعدين وريتكم كشختي لأول يوم عيد أضحى. So هذا هو ال outfit تبعي، سويت هاي التسريحة البسيطة مع هاي الشنطة والفستان طبعا، فكثير cute. وهلأ خلوكم مع الصور اللي تصورناها للعيد وفيديوهات. وهون guys خلصنا ذبحنا الكبش العيد. طبعا ما صورت لكم، نسيت اصور لكم الكبش العيد، واصلا يعني ما صورت لكم وقت لما كانوا يذبحوا، لانه اصلا اليوتيوب ما بيقبل هيك مقاطع. ف yeah هاي هي، يعني حطينا كل شي لحال بصحن. So yeah، وطبعا يعني كان غدانا يعني هاد اللحم وكمان البطاطا، أهم شي بالحياة لازم يكون أي وقت يكون كان في بطاطا. So yeah. وهون لما اجى المساء كانت الساعة تقريبا 9:30، ما بعرف كم يعني تقريبا هيك. رحنا شوينا. طبعا هون كان في جواتها يعني من برا في شحمة، بعدين من داخل جوا في كبدة، وهاد البطاطا كمان، وكمان حطينا لحم وشوينا. وهون كنا نحط الجمر على الشواية عشان نشويه، وكنا شارينا جديدة هاي الشواية. So yeah. وهي هون صورت لكم مقطع بسيط لما كنا عم نشوي اللحم. Yeah، بعدين رح لكم شوية صور تصورناها ونحن عم نشوي. So guys، هاد كان آخر الفيديو، أتمنى يكون عجبكم وعيدكم مبارك، وبنحبكم كتير. استنونا فيديو جديدة، لا تنسوا تعملوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس. بس bye.